السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. بزاف ديال البنات تيطلبوني، تيقول لي شنو يعني شنو الحوايج اللي كيقدوك في الشهر، شنو هي التقضيه اللي تقدك في الشهر، مع انك زعما عندك وليدات نتيا، يعني شنو التقضيه تقريبا اللي كتقدك في الشهر. فحبيت نشارك معكم انا اليوم شنو اللي كنتقدى في الشهر، وخاصة دابا الوليدات مع فصل المدرسة كتبغي ديري ليهم الماكلة ديالهم على برا، يعني يديوها معاهم للمدرسة. ما كتبغيش يعني ما يمكنلكش غديري المرقه، ما يمكنلكش غديري النواشف بزاف، يعني كتحاولي تنوعي ليهم. مرة كديري les pâtes، مرة كديري شي حاجة بالطون، كل مرة شنو كديري. فاليوم جيت نشارك معكم. البارح مشيت لاسواق السلام وجبت التقضيه حطيتها، غسلت لوليداتي قديت ليهم. دابا عاد بغيت نستفها، فقلت علاش ما نشاركهاش معاكم من مادام يعني طلبتوني عليها. المهم اول حاجة البنات، التقليه انا ملي كنجيبها ولا كيكون عندي اعتماد، يعني معتمدة عليها بزاف، و surtout كيبغيوها وليداتي وكيعتمدوا عليها بزاف، وهي البنات هذه الطون. هذه دائما كنجيبها انا في التقضيه لاني كنستعملها بزاف. يعني هذه تقريبا فيها شي كيلو ولا كيلو، يعني اقل من كيلو، ما عرفتش بالضبط البنات، ورخيصه ماركة زوينة ديال الطون. انا كنجيبها البنات كنحلها، كنستعمل من اللي كنستعمل وكنرجع نديرها في الفريغو. من بعد ما كنديرها في الفريغو البنات كنبقى نجبد منها القياس ديالي، هي كطيح اقتصادية البنات وكدير ليا الشهر. حسن ما نبقى البنات كل ساعة كنصيفط على 3 د الحكاك ولا 2 حكاك ولا 3 د الحكاك، يعني ما كيديروا حتى شي حاجة وماشي اقتصاديا. فهذه تدير 149 درهم. الصراحة كدير ليا الشهر كامل وكنشبع طون، لا انا لا وليداتي. كندير منها البيتزا، كندير منها في les pâtes، les salades، كندير منها في هذا، في عفوا كندير منها حتى في ديك، يعني كديري منها بزاف د الحوايج. وليداتي خاصة عزيز عليهم ديك، يعني ديك هذا، ف يعني كتنفعكم بزاف هذه البنات. تناخذها دائما، كناخذ هي المعتمدة عندي، كناخذ هاد الماركة ديال الروز زوينة البنات، ما كيتلصق ما والو. غتقولوا البنات شي حاجة راه ولا بحال الاثمنه ديال اسواق السلام ولا مرجان، بحال الاثمنه ديال الحري، النهار زادوا فيه. اللهم الانسان ياخذ الحاجة emballée، يعني بحال هكا ديال شي شركة معروفة. ها نتوما البنات خديت هذا، استعملوا الماكينة. الصراحة تنستعمل اريل، كان اريل باقي ليا منه، ولقيت هذا دايرين فيه promotion، يعني جوج ب99 درهم. واش 99 البنات ولا اكثر، المهم، ماشي الثمن ديالو. وخديت جوج. خديت الزيت البنات، 5 لتر ديال الزيت. وانا الصراحة كيعجبني هاد سانيكروا هذا ديال الليمون، ما كنلقاش فيه 5 لتر، فاضطريت خديت جوج. خديت جوج البنات. بطبيعة الحال خديت سطل ديال الحليب ديال نيدو، لقيتهم دايرين ليا مع هادي كتعجبني، هادي فيها حليب وقهوة البنات، فيها حليب وقهوة. الصراحة واخا الصراحة نيدو غلاوه بزاف بزاف بزاف، ولكن ما كنقدرش نستغنى عليه، تناخذو لانه هو اللي كيجيني اقتصادي البنات. كيجيني الحليب غالي باش يعني نديرو الفطور نديرو كذا. سمحوا لي راه الكوزينة مرونة، كلشي مرون، راه عاد نط دابا للكوزينه. هادي كيعطيوها مع نيدو، الصراحة زوينة كتعجبني، يعني كنكون بحال هكا مزروبه، فيها خنيشات، فيها يعني هاد الخنيشات فيهم حليب وقهوة البنات، هاد الخنيشات فيهم الحليب والقهوة. درت ليها واحد الحلايه البنات ديال الحماق، ها نتوما فيها الصراحة حليب وقهوة، يعني ها نتوما. غير كتشدوها كديروها في الكاس وكتخلطوا، ديروا فيها شوية السكر كتشربها، تجي بنينه البنات بحال الحليب والقهوة ديال الزنقة. المهم ها نتوما كتشوفوا، ها هو خدينا هاد السطل ديال نيدو كما قلت لكم، وخديت لهم واحد cornflakes. يعني بعض المرات ما كنقدرش الصراحة بحال هكا الفطور كنضطر ندير لهم cornflakes بالزربه مع الحليب باش يمشيو للمدرسة. صافي البنات، هاديش يعني وجبت شي بيموات حتى هما باش ماشي كل ساعة كيبقاو غاديين للحانوت غاديين للحانوت غاديين للحانوت، ما كنعرفش حتى التاريخ ديال البيموات ولا شنو خداو ولا شنو داو. فانا نشارك معكم بيموات اللي خديت. الناس كنا كناخذوا الصراحة الحاجة بالكيلو، من زاد في الثمن، اللهم البنادم ياخذ الجودة. هانتوما البنات les pâtes كناخذ هادي كتجي غزاله، تيقولوا لها ال coquillage، كتجي فنه مع مطيشه. كنوريكم الحوايج اللي غيديو ليا انا الشهر البنات. كناخذ حتى هادي كنديرها لوليداتي salade باش كيديوها للمدرسة. هاد البابيو زوينة تجي فنه البنات، قيلت لي كدير شي 14 درهم، هادي شي 14 درهم. هادي البنات شي تاهي، المهم نقول لك شي 14 درهم بحال هكا. خديت الصراحة العدس الا كان ثمن واحد، اللهم ناخذ هاد المغلف هذا، يعني راه ثمن واحد، اللهم ناخذ هذا. كتمشي للهري كتاخديه، كل واحد شحال كيحسبوا لك. اللهم خديت هذا معلب هكا، خديته ب 19 درهم. خديت البنات هادي الصراحة كنت حلاتها بنتي كانت بغات تستعملها، قلت لها صافي اليوم غنديروا شي حاجة خفيفة، خلاتها حتى هي البنات. حتى هي نقول لك شي بحال هكا شي 16 درهم ولا 17. انا كناخذ هاد الكسكسو هذا، هي وحده ما كتقدنيش البنات الشهر، انا كل جمعه كنجيب وحده. المهم من مشيت قلت ناخذ بعدا هادي، يعني كندير وحده ولا نص على حساب. المهم هي باقي ليا النص ديالها ديال السيمانة اللي فاتت. كناخذ البنات ديما هاد الخل كيعجبني ورخيص في الثمن وكيعجبني الصراحة، داير شي 9 دراهم واقتصادي، كيدي ليا الشهر، كيخرج ليا الشهر. وخل البيض ما عندك مناش تخافي، ماركة معروفة. خديت البنات هاد الطاسه ديال العسل هادي، عجباتني الصراحة، كتعجبني، كنديرها مع الغيفات مع بغرير مع مسمن. واخا غالية شوية ولكن تعتبر بحال العسل الحر، احسن من ديك العسل البنات ديال العادية. هادي دايرة شي 69 درهم. صراحة واحد المرة كنت خديت الزمزمي ما لقيتوش وصافي اضطريت ناخذ هادي. كناخذ البنات ال maïs لان كنديروا لهم وليداتي les salades بزاف. خديت البنات الخمارات كما كتشوفوا، دائما كناخذ انا الخمارات، يعني كناخذ وحده بيضاء وكناخذ وحده حمراء. خديت البنات مطيشه، مرة كناخذ تيليسيا، مرة كناخذ عيشه، المهم على حساب. دائما كناخذ هاد المايونيز كيعجبني وكنستعملو في الشلاضه بزاف. هانتوما البنات الصراحة راه خديت باكية ديال جعبه ديال الفرماج ديال الكيري وجعبه ديال الاطفال، كنخلطها اليوم باش يلاه الصراحة كتقدني الشهر. انا الصراحة ولادي كياكلوا فرماج بزاف، وديك السقاطه ديال سيري جيب من الحانوت جيب من الحانوت ما كتكفيش، تيخرج لك بغسيل الفندق. ها نتوما البنات جبت واحد نوتيلا، بعض المرات من ما كنلقى ما ندير اليوم كاع وكنعكز باني نطيب شي حاجة، كنوض البنات كندير لهم غير نوتيلا مع الخبز وكنصيفطها لهم احسن ليهم. المهم البنات خديت لهم حتى الطاكو هذا البانيني، خبز ديال البانيني، يعني من ما كنلقى ندير حتى شي حاجة كندير لهم شوية ديال la dinde نشحروا لهم، تنديروا لهم مع البانيني. خديت جوج البنات، خديت جوج. خديت هاد التيد هذا لقيتو دايرين فيه promotion، خديتو حتى هو. الصراحة انا ما كنصبن به ما والو، انا هذا كنستعملو غير زعما بحال هكا لقات شي تقيشرات ولا شي حاجة كنستعملو، ولا درتو الشفاف ولا هذا. خديت هذه ديال المزار حتى هي صراحة زويونه. شنو اخر البنات خديت؟ انا كنشوف لكم شنو خديت. هانتوما البنات هادو هما بيموات اللي خديت ليهم باش نخدم شي بيموات فيهم الشكلاط ولا شي حاجة. المهم خديت لهم هاد tonique هذا، وخديت لهم هذا، يعني هو اللي خديت لهم صافي. يعني كل نهار كنعطيهم واحد حسن ليهم. المهم انا شاركت معكم البنات التقضيه ديال الشهر ديالي، هانتوما كتشوفوا يعني التقضيه ديال الشهر ديالي كاملة شاركتها معكم. ومن طبيعة الحال كيبقى لي شي حاجة من الشهر اللي فات. المهم هاد اللوز بقى لي من الشهر اللي فات، كنت بغيت ندير به الفقاس. المهم انا شاركت معكم وهذا تيدي ليا الشهر وكي تقريبا كيخرج ليا حتى الشهر.